Алахьэу гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ицӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، الآن ننتقل إلى درس جديد. عنوان الدرس حرف الزين. حرف الزين. وكل درس له عنوان بحرف، وكلمات الدرس مليئة بهذا الحرف بأول الكلام وبمنتصف الكلام وبآخر الكلام. Ныбджэгъухэр, непэ тидесте шъхьаӏэр зэ. Зэ. Дестэу къэси зы хьарфыкӏэ тэублэ, а дестэм хэт гущыӏэхэм а хьарфэр ипэкӏи, икӏоцӏыкӏи, иужькӏи къакӏоу мы дестэм хэт. الحرف الأول زين، نفس الزين باللغة العربية، ز، بيجي معناته واحد، ز بيجي معناته صفي، تصفية شيء عكر، مثلا بدي صفو عسل، بدي صفو شو اسمه، ز. إذن الحرف زين، ز. على اليسار في صورة، صورة وزة بالشركسي، الوز بالشركسي قاز. قاز. Къазыр арапыбзэкӏэ уэз. وز. أيوة. على يمين الصورة بترز. بترز. بترز اسم علم. اسم علم بني آدم، يعني مثل أحمد ومحمود. بترز. زرامك. زرامك كمان اسم علم. كمان اسم علم. وزرمس. وزرمس اسم علم واسم آلهة، عند آلهة قديمة عند الشراكسة. يرادف كلمة أوزاريس عند الميثولوجيا الفرعونية. أوزاريس. العمود اللي بعده زازرة. زاز اسم، ر حرف عطف. زوزرة. زوزة اسم، الراء اجى بعده، الراء والفتحة بصير حرف عطف. تي قازخر. تي ضمير ملك الشخص الأول المتحدث في الجمع. تي ملك مما يخصنا، ما نملك نحن. قاز وز، خ للجمع، والآر لحاله بدون فتحة بعدها بيصير للتعريف. للتعريف يعني بيصير الكلمة معرفة. تي قازخر. تي قازخر. في الأعلى حرف الزين مع حروف، بعض من حروف العطف. الزين والألف بصير زا. الزين والفتحة بصير ز. ز. ز معناته التريث، مهلا. بعده الزين والكسرة ز. ز رقم واحد. ز صفي، يعني شيء سائل عكر صفيه. زو. زي ولا، زي ولا، زي قاغب لم يأتي أحد. زي يعني ولا أو لم، حرف نفي. حرف نفي. زي. ز. ز. زال وواو فتحة ما إله معنى بالشركسي. ز. عنوان النص تي قازخر. تي ملكتنا نحن، قاز وز، خ للجمع، والآر للتعريف، إوزاتنا. يعني حاطين ال التعريف، هيك اللغة بنحط ال التعريف إوزاتنا. ت قازيخ تي. ت نحن. ت نحن. س أنا. ت نحن. قاز وز، الياء والخاء رقم 6، رقم 6 الخاء لحاله. الأرقام المفردة بيجي الياء والرقم. قازيط، قازيش، قازيبخ، قازيتف، قازيخ. تيء نملك، تيء عندنا، لدينا. تي ملكتنا نحن، ملك، تي نحن نملك. تا قازيخ تي، لدينا 6 إوزات. تيقاز خمة بين إوزاتنا ينو داخو ز أخت. ينو ين كبير، ين كبير، ينو كبيرا، ينو كبيرا. داخ جميل، داخو جميلا. هذا الواو بيعطي معنى صفة بالشركسي. داخو ز واحد، آخت بينهم، واقفا بينهم، لأنه آخس جالسا، آخت واقفا. أيوة. تيقاز خمة، من عيد الجملة من الأول. تيقاز خمة بين أوزاتنا، تيقاز خ للجمع، والميم اجى هون لأنه فعل متعدي، بده يجي بعده فعل متعدي يائي. ليكو ينو داخو كبير، في وز بيناتن كبيرة وجميلة. داخ جميل، داخو جميلا. ين كبير، داخو جميل، ين كبير، ينو جميلا. أدرخر ينخب، أدرخر والباقيين يعني من الوزات عندهم 6 وزات، وحدة منهم كبيرة وجميلة، والباقين أدرخر، والباقين ينخب. ين كبير، خ جمع كبار، البي بعد الأسماء تفيد النفي، النفي. ينخب ليسوا كبار. داخ جميل، داخب ليس جميل. ين، ينب، ينخ، ينخب. إذن الباء، الباء، البي بعد الأسماء بيجي معناته النفي. أدرخر ينخب، الباقين من الأوزات ليسوا كبار. تيقازخر بسمخسخ، تيقازخر إوزاتنا هون بسم خسخ، جالسين في الماء. وزاتنا جالسين في الماء، يعني خسخ. طبعا الوز بحب الطير مائي، بحب الشيء، عم بيقول وزاتنا جالسين بالماء. في نص صغير تاني بيقول زوزرة، زازرة، زوزرة. يعني الراء هون قلنا حرف عطف، حرف عطف العطوف المعطوف عليه زازرة، زوزرة. مر زاز، مر هذه زاز، أو هذا هذه، ما في مؤنث مذكر، مر زاز. مدرر زوز، والآخر زوز. زازرة، زوزرة. زاز وزوز. زاد، زاد، زاد يعني ز معا، د كمان بفيد المعية. زاد، وفي هون مستطيل فارغ بدنا نمليه، بنقول زاد جاجوخ، زاد جاجوخ. بترز زازا إش. بترز أخوه لزاز. انتبهوا، نحن منقول يش، منقول يش نحظ، منعبر فيها عن أخوه الكبير. لا، هذا بالشركز يش نحظ معناته حصانه الكبير. إش نحظ، ما يش نحظ، إش نحظ. لأنه هون ضمير ملكية الشخص الثالث المفرد بيختلف بين الأشياء والبني آدمين. الأشياء يدخل، أما للبني آدمين إشنا حظ. هون كتير متحدثين عم بيغلطوا بهالناحية، إشنا حظ. إذن بترز ر، بترز زاز إش، بترز أخو زاز، زرامكو زوزة إش، وزرامك أخو زوز إش أخوه. الإي الكسرة هون ضمير ملكية الشخص الثالث المفرد للبني آدمين، أما والياء للأشياء والحيوانات. إيش هون على اليسار في قائمة بالأحرف الشركسية، طبعا هذا مشان للتذكير مشان يرسخ الكلمة عندكم. نقراهن: م، ن، س، ر، ت، ش، أ، أو، ب، ك، كو، د، ق، قو، خ، ز. هدول الأحرف أخذتوهم، معلش نقراهن مشان تتمكنوا من الحفظ. على اليمين هون في أحرف العلة. عم بتلاحظوا إن أحرف العلة مركزين عليه كتير باللغة الشركسية. عم بيركزوا عليه لأنه ضروريات جدا لسلامة النطق. بدك تنطق صح لازم تعرف حروف العلة، لأن هدول بيحددوا السوابق واللواحق بمجالات كثيرة جدا. الحرف الأول آ، ثاني فتحة ي، ثالثة كسرة ي، إش إش، بعدين بيجي وو أو وي، وو أو وي، يعني الواو المضمومة أو المكسورة. هذا الأو ما بيصير يجي وراها فتحة أبدا باللغة الشركسية. أما عند القبرتاي إيه بيجي نعم، بس عندنا بالبزدوغ أو بالشمقي ما بيصير يجي الفتحة بعد الوو. ي، الياء المكسورة ي، بعدين الواو المفتوحة مثلا و، و، هذا الواو ما بصير يجي بعد كسرة أو فتحة. الو ما بصير يجي بعد الفتحة أو الكسرة. منعيد قراءة الدرس من فوق. ز، ز، قاز، قاز، وز، بترز. لاحظوا عم بقطعوا الكلام مشان سهولة اللفظ عندكم. ب، ت، رز، بعدين زرامك، ز، را، مك، بعدين وزرمس، و، ورزمس، ورزمس، ورزمس كمان اسم علم، وزرمس، ورزمس. ايوه. زازرة، زوزرة، الراء فتحة وراها فتحة، حرف عطف. زازرة، زازا وزوزة. تي قازخر، تي ملكنا، قاز وز، الخاء، الخي جمع، والآر التعريف بحول الكلمة من نكرة إلى معرفة. إوزاتنا تي قازخر. فوق مكتوب زا، طبعا حرف الز مع بعض حرف العلة. زا، ز، ز، زو، زي، زو، زو. النص هون عندنا نصين تحت بعضهم. النص الأولاني تي قازخر إوزاتنا، ت قازيخ تي نحن، ست إوزات، لدينا. هيك الترجمة الحرفية، نحن لدينا 6 وزات. تا قازيخ تي، تي قازخم بين وزاتنا ينو داخو زاخت، زاخت. بين وزاتنا في وزة جميلة وكبيرة. بين وزاتنا آخت واقفا بينهم أو بينهم، بس واقفا. أما آخس جالسا آخت. أدرخر ينخب. الوزات البقية ما كبار ينخب. تيقازخر بسم خسخ. وزاتنا جالسين في الماء، في الماء. بسم خسخ. زازرة، زوزرة. زازرة، زوزرة اسم علم، والراء إنه حرف العطف. مرزاز، هذا يكون زاز. مدرر زوز، والآخر زوز. زازرة، زوزرة، زدجخ، زدجغوخ. زازا وزوزة عم بيلعبوا مع بعضنا البعض. زد جاكوك. بترز زازا إش. بترز أخو زازا. زرامك زوزة إش. زرامك أخو زوزة. هون في بعض الحروف بنقراهن، معلش بتعرفوهن: م، ن، س، ر، ت، ش، ا، أو، ب، ك، كو، د، ق، قو، خ، ز. على اليمين في أحرف العلة، أحرف العلة: آ، فتحة، كسرة، أو أو وي أو وو أو وي، ي، و، ي، و. هدول هن. هذا هو الدرس. الآن ننتقل إلى كلمات الدرس. أرجو أن تكتبوا هذه الكلمات لأنها ستساعدكم في التحدث. الآن صار بإمكانكم تستخدموا هالكلمات مشان تتحدثوا بينات بعضكم. كلمات الدرس: قاز، قاز، وز. قاز بالشركسي، وز بالعربي. ز واحد، ز بالشركسي، واحد بالعربي. آخت واقفا بينهم. آخت، آخت. أدركر أولئك. أدركر أولئك. بس ماء. بس ماء. خس جالسا ضمن. خت واقفا ضمن. خس جالسا ضمن. الخ سابقة يدل على مجموعة، على ما مفرد، على مجموعة. خس ضمن، ضمن أشياء يعني. خسخ موجودون، هم موجودون. خسخ، خس والخي، هذا والخاء، الخي جمع خسخ. جو لعب، جو لعب، جو عرس، عرس الشراكس بيقولوا له جو، وجو لعب. ح، كلمة ح يتضمن معنى الأخذ، الأخذ. خذ، خذ لعندي، أعطي، الأخذ والعطاء نفس الكلمة. ح خوز، قح هات، القح القاف بيحدد اتجاه الفعل. لما ما بيكون في حرف علة بالتأكيد باتجاه المتحدث قح. إذن ح خذ، فعل أمر، ح خذ، قح هات. إذن ح بيجي معنات الأخذ وبيجي معنات العطاء، يعني كلمة معنى الكلمة المتعاكسين أخذ وعطاء. مثلا ح خذ، قح هات لهون. مثلا بدك تقول أعطيني مي، شو بتقول؟ بس قح، بس قح. مثلا جيبي لي أكل، شو بتقول؟ تقول شخن قح، شخن قح. بالنسبة منعيد كلمات الدرس، بعدين ننتقل لدرس القواعد. إذن كلمات الدرس، أرجو كتابة هذه الكلمات. مقشاؤ قسخر قس وسخر سويدت خاتم آدس خنفاي ززوس أنفايخ أتغابزج أسوك شأن زخوجة مقشاءخر مقشاءخم فيدشخو آخسخت. قاز وز، ز واحد، آخت بينهم، بينهم، واقفا بينهم آخت. أدرخر أولئك، أدرخر أولئك للجمع طبعا، ومعرف بالراء كما للتعريف. بس ماء، بس ماء. خس جالسا ضمن، خت واقفا ضمن، خس جالسا ضمن، وتسم خس جالسا ضمن العشب. خسخ صار جمع، خس للمفرد، خسخ للجمع، لأنه الخي بآخر الأسماء بدل على الجمع. الخي بشكل عام بدل على الجمع. جو لعب، جو عرس، لعب عرس. ح خذ، ح خذ. قح هات، قح هات عطيني. أما درس القواعد فنفس الدرس السابق، الحروف الجهورية. منعيد مرة ثانية الكلمات: قاز وز، ز واحد، آخت بينهم، أدرخر أولئك، بس ماء، خس جالسا ضمن، خسخ جالسين ضمن أو موجودون ضمن، جج لعب عرس، ح خذ، قح أعطي. إذن ح بياخذ المعنيين، خذ وأعطي، نفس الكلام. ح لحاله خذ، قح أعطي، فح خذ له، إلى آخره. الآن درس القواعد نفس الدرس السابق. مق وذكر، مق وذكر، مق تشانخر، مق تشانخر، مق تشانخر، الأحرف الجهورية، الأحرف الجهورية. ما في مانع نعد لكم إياه مرة الآخر مشان تحفظوهم. الأحرف الجهورية باللغة الشركسية: ب، ذ، ج أو غ، جو، غ، غو، د، جو، ز، ج، ژ، ژ، ژو، ژ، ل. هدول الأحرف الجهورية معنات الأحرف اللي بتحسن بتقوله بصوت عالي، يعني ما مثل الأحرف الصماء مثلا، ما يعني ما بتحسن تعلق. أما هدول الصوت عالين، يعني بشكل إنه الصوت عالي، وفي تفريق بين الأصوات مقا تشانكر، مقا دقكر، مقا أرزفاشزة، قا أورماقكر، الأصوات الجهورية أو الأحرف الجهورية والأحرف الصماء، يعني ما بتحسن تعلي صوتك فيهم، والأحرف المهموزة أيضا اللي فيها الهمزات. من عيد الأحرف الجهورية ب، ف، ج، ج، جو، غ، غو، د، جو، ز، ج، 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 جو، ج، ل. هنا نأتي إلى نهاية الدرس أعزائي الطلاب. أرجو أن تحفظوا هذه الكلمات وتعملوا دفتر للكلمات، تحطوا فيها الكلمات مشان يصير عندكم ذخيرة تحكوا فيها. تينب جوهر، تيا جو، تاب أخر، تيديسا موجة شتوخ، ما قد تتخاكر زج، شتخنكو، شتشاقوغو، شتخ قصينح عزز فخوت، مما قد شان خريز زغص أنفايخ، تحصوي غبسة وقصو، قصو سوا، سري شتشاقوغو، تلب قرزج قصو مديستخر، ززغص أنا شوي أدغاب زي ززغص أجنر، تحصوي غبسة.